بعث فخامة الرئيس الدكتور رشاد محمد العليمي رئيس مجلس القيادة الرئاسي برقية عزاء ومواساة إلى فخامة الرئيس فلاديمير بوتين رئيس روسيا الاتحادية في ضحايا حادث تحطم طائرة مدنية في مقاطعة أمور شرقي روسيا. وأعرب رئيس مجلس القيادة الرئاسي باسمه وأعضاء المجلس والحكومة والشعب اليمني عن عميق حزنه وخالص تعازيه للرئيس بوتين وأسر الضحايا والشعب الروسي الصديق بهذا الحادث الأليم، سائلا الله أن يجنب روسيا الاتحادية وشعبها الصديق كل سوء ومكروه.